السلام عليكم. الفيديو ديال اليوم غنهضروا على اهم les extensions بالنسبة لل web statique اللي كاينين في VS Code، اللي كيخلوا الخدمة ديالنا في الكود مزيان، كيسهلوا علينا بزاف ديال المراحل. واول extension نبداو بها هي ال live server. كما قلنا، ال live server كت installer يها، كتمشي لبلاصه les extensions اللي كاينين في store ديالهم في VS Code. هنايا عليك هو الاول، هو هذا. installer يه، غتخرج من ال VS Code، تعاود تفتحو وغيكون خدام ليك. بما انني انا ما installer يه déjà، يعني راه عندي هنايا. كترجع الكود ديال HTML، كتضغط على ال right click اللي في la souris وكدير open with live server. هاد l'extension كتخليك تشوف النتيجة ديال الكود مباشره، يعني بلا ما تبقى كل مرة دير save. كما قلت، l'extension ديال live server كتخليك تشوف التغييرات اللي درتي مباشره، يعني بلا ما دير save ال code ديالك وتمشي تفتح عاوتاني ال browser. ثاني extension هي CodeSnap. غنمشيو نقلبوا عليها في l'extension، هي الثالثة اللي فيها كاميرا. كيفاش كتخدمها؟ كت sélectionner ال code ديالك وكدير right click، كتختار اخر اختيار اللي هو CodeSnap. كطلع لك بهذا الشكل اللي مزيان، screenshot ديال الكود ديالك بطريقة احترافيه. الا بغيت دير save لهاد التصويره، كتضغط على الكاميرا وكتختار البلاصة فين تحط التصويره. دابا الا رجعت لل desktop غتلقى الكود اللي درت ليه save على هذا الشكل. الا بغيت ن partager مع شي حد ولا نعطي نديرو في شي PowerPoint. ثالث extension نمشيو ليها هي هاد Dracula theme. الا لاحظت ان اول مرة كت charger ال VS Code كتلقى الثيم ديالو شوية صعيبة على العين. تجي لهاد Dracula theme، غتبحث هنا، تكتب Dracula، غتختار هاد الاولى اللي كطلع لك هنايا. غتختار هاد الاولى اللي كطلع لك هنايا، وفاش ت installer يها دير set لهاد الثيم واش تخدم لك، وخرج من VS Code، عاود فتحو، غتلقى الثيم انها ولات عندك. الا ما ولاتش عندك، كتمشي لل themes، غتمشي لاول حاجة ال setting، theme، themes، غتختار الثيم اللي بغيت. تكتب هنا Dracula، هي طلعت لي. لاحظتوا دابا راه الثيم تبدل. رابع extension اللي نهضروا عليها هي Prettier. هذه كتصلح لينا الكود، كتخليه يكون بواحد الشكل اللي تقرا بسهولة ومزيان، لا الكود ديال ال CSS، لا ال HTML، لا اللغات الاخرين اللي مازال ما وصلناش ليهم. فاش كت installer l'extension وكان عندي الكود مخربق بحال هاد الشكل ولا كاع اكثر من هاد الشكل، الا كان مضغوط مثلا بحال هكا في سطر واحد، كنوضع على ال right click، كنمشي ل format document هنايا. فاش كتوضع عليها كيتصلح الكود بوحدو. بما انني دايرها انا auto، يعني كيتصلح الكود بوحدو قبل كاع ما ندير شي تغيير، ولكن نجربو هنا format document. ها هي ال document تصلحت، هنا الكود ولا بشكل مقري. يعني هاد l'extension غتنفعك الا كان عندك شي كود كبير بزاف وكان مخربق ما كيتفهمش، ما تقدش تقراه، غيولي بشكل منظم. هاد l'extension الاخرين مازال ما نهضرش عليهم حيت مازال ما وصلناش للغات الاخرين، غيكونوا كينفعوا بزاف، ولكن حدنا حنا دابا ال web statique، يعني هادو هما اللي يقدروا ينفعوك في هاد اللحظة.